سلام عسلامة، صباح الخير عليكم، على سلامتكم ومرحبا بكم. اليوم رانا في بليدة، رانا في البولفار 20 متر، ورانا bien sûr عند لا متيجة. ال restaurant هذا على كل حال سبقت وجيت ليه في l'ouverture، واليوم انا رجعنا باش نشوفوا la spécialité تاعو، نشوفوا المنيو ديالو. وكيما راكم تشوفوا كل حاجة تكومبوزيها نتيا، يتسمى le plat تاعك انت تخيري له la viande ولا ال poulet ولا ال poisson ولا la viande hachée، la garniture كذلك عندنا un large choix. D'habitude واش كاين garniture؟ كاين فريت، كاين روز، كاين légumes sautés، تسمى كاين 3 4، هكذا نقولوا 3 4 garnitures لي à chaque fois يدورو. Mais هنا لا لا، كيما راكم تشوفوا كاين بزاف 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 le choix. Alors تحيري واش تدي. عبالكم des fois يكون عندنا بزاف le choix، نحصلو واش ندو، واش نخيرو، فهمتوا؟ كيما انا بنتي دات par exemple foie، دات معاه la purée، وحبيت تاكل كامونبير، دومونديت كامونبير. انا واش دومونديت؟ انا دومونديت normalement purée، légumes، bien sûr la viande، نحب la viande، دومونديت filet. بنتي الاخرى normalement دومونديت poulet farci. الحاصل هنا رحنا نشوفو bien sûr واش كاين في ال présentoir، زدت تشهيت اكثر bien sûr، وشفت حوايج واحد اخرين اللي زدت دومونديتهم، كيما par exemple لقيت torchis ب la viande hachée. Bon، كي تشوفي c'est encore mieux. لقيت bien sûr un autre choix تاني حبيت، bon معلومة كنتش ما دومونديتش des légumes sautés، mais كي شفتهم هنايا بروكلي وكامل الدعوة غنية نعمي، دومونديت les légumes كذلك. Alors كيما راكم تشوفوا un large choix، un large choix، شحال حاله. Voilà، خيري واختاري la viande قدامك تشوفيها فريشكا، الله الله. قلت لكم انا دومونديت. Bon، même les desserts تاني، كيما ديش par exemple les gâteaux، دوك شوفوا المنيو، انت تاني تكومبوزي dessert ديالك، واش ديري فيه، واش تنقصي، واش تزيدي، ديري شونتيي، ما ديريش، ديري شيكولا، ديري هادي، ديري هادي. دوك نشوفوا ensemble ال menu. Voilà، les jus كذلك انت تخيري les fruits، انت تحبي تزيدي حاجه، تحبي تنقصي حاجه. Voilà، ان شاء الله كتشوفوا كلش يبان لكم كلش، les prix. L'essentiel هنايا تلقاي le choix تاعك تما، parce que انت راح تكومبوزي le plat ديالك، ما حش يجي محتمه فيه كلش. الحاصل والفايدة خيرنا واخترنا وكوموندينا. Voilà، كيما قلت لكم les jus كذلك نتوما تخيروا كاع واش ديروا فيهم، comme fruits، comme اضافات، شيكولا، صوالح، الروبله الروبله الروبله. Alors مع الاول واش دوموندينا؟ Une César pour 4 personnes، bien sûr قضينا عليها تمتم. و pour la suite قلت لكم كل واحد واش دوموندا. Alors mojito، jus citron، الله الله. اكبر على بالكم انا نحب ناكل بالعقل ونقصر، ما نحبش ناكل تمتم، نحب بالعقل نقصر نضحك. وكي نشوفهم يزربوا في الماكلة نقول لهم بالعقل، ما تزربوش، ماناش مزروبين، عندنا الوقت، خرجنا حنايا باش نحو شوية على خاطرنا. الحاصل الزيتون هذاك تاني كان بزاف بنين. Des fois بالكم زيتون cassé تلقاوه صامت، و des fois تلقاوه بنين، هو يزيد يشهيك. هذيك César شحال حلو ولا assaisonnement، واش نحكي لكم، la preuve كليناها كامل، قلت لكم قضينا عليها تمتم. انا قلت لكم دومونديت filet avec garniture، دومونديت la purée، ودومونديت كذلك légumes sautés بعد ما شفتهم bien sûr في ال présentoir، ودومونديت حبه torchis كيما راكم تشوفوا محشيه ب la viande hachée، الله الله، شفتها في la présent، voilà، في la présentation. Voilà، c'était délicieux، الماكلة كانت بنينه. ال filet كذلك toujours طري، لازم يكون طري. واش دومونداو الاخرين؟ نستنى نضربو طله كدا ولهيه. Foie grillé avec purée وكامونبير، شي كامونبير حبت تزيدو في ال plat تاعها، شحال حاله. نزيدو نضربو طله من جهة هذه من هيكا. Bon، دومونديت لها انا لبنتي، قلت لهم شوفوا بدا بكم تدو des plats différents باش نشوفو ندوقو من كلش. هنا حبيبتي والله ماني شافيه واش دوموندات، الروز كيما كتشوفوا باين، mais هذيك c'était une viande coupée. Bon، هذا ال plat تاع بنتي قلت لكم poulet farci. هذاك كان normalement viande coupée هكذا ترونشات طوال. L'essentiel c'était trop trop bon. كيما راكم تشوفوا الخبز حاضر وبقوة. نروحو نشوفو دوكا les desserts. قلت لكم نحب ناكل بعقل، نحب ناكل بعقلي، نحب نقصر، نحب نجوز وقت bien sûr مع حبابي وناسي وبناتي. حبيبتي عندي بزاف ما شفتهاش. الحاصل قلت لكم même les desserts حنا نخيروهم، حنا نختاروهم. راني نستنى تجي la vidéo، مازال ما لحقتش، هاي قاعدة هنايا. L'essentiel زدنا دوموندينا une carafe de jus d'orange اللي كانت حلوة وهايله، بصح مع الاخر كي شفت روحي تقلت، واش دومونديت comme dessert؟ عفسه au citron، نحي لي شوية الدوخه. وهما كل واحد واش دوموندا، كاين اللي دوموندات des pancakes، كاين اللي دوموندات les crêpes، دوك نروحو نشوفو voilà، وكاين اللي دوموندات mélange، شوية من شوية من شوية من. Et bien sûr انت اللي تكومبوزي le dessert تاعك، تحبي تزيدي شونتيي، تنقصي، voilà. Bien sûr دقت لهم كامل من les plats تاعهم. الحاصل والفايده، la vidéo تاع اليوم كانت على هذا ال restaurant اللي جاي في بليده، boulevard les 20 mètres، restaurant لا متيجة. عاودنا رجعنا وريناكم المنيو، درنا bien sûr شوية في les magasins. اكيد البولفار هذاك الله يبارك فيه واحد les magasins شحال شابين. وفي الاخر لازم نخلصوها غالية، خلصناها كيما راكم تشوفوا بزوج بنوات اللي عاودتهم. هذه la roue de secours نحيتها وبدلت زوج روادي، لازم لازم، لابد لابد، obligé obligé. على كل حال ما كانش عندي بزاف ملي بدلتهم، mais comme انا je roule beaucoup، انا نمشي بزاف، راحوا لي فيها. محمد غير يستكشف. الحاصل خوتي خياتي، la vidéo تاع اليوم راهي خلاص. تقولوا لي رايكم فيها، رايكم في هذا ال restaurant، الا رحتوا ليه ولا مازال ما ديكوفريتوش. اني وريته لكم. قولوا لي واش حابين تشوفوا هاد الايامات، واش راكم حابين نحط لكم عنابه، نحط لكم قسنطينه، ولا نعاود نحط لكم وهران، parce que كاين des vidéos تاع وهران مازال ما حطيناهمش. ما تنساوش كذلك تروحوا للانستغرام تاعي تابونيو فيه اللي مازال ما ابوناش، باش تشاركوا شوية في المسابقة وتربحوا quelques cadeaux. قولوا لي خوتي خياتي كاش endroit حابين نروحوا نشوفوه، كاش endroit حابين نديكوفريه لكم، ماشي مشكل. ال bouquet هذا fleurs على كل حال تاع حبيبتي عجبني بزاف، قاعدة نخزر فيها. هذه هديه، c'est normal، لازم تحبيها وتفرحي بها. Bien sûr نهديه لكامل المشتركات تاوعي والمشتركين تاوعي. الحاصل والفايدة خوتي خياتي، لي ماني شوية عيانة، نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، تهلاو لي في عمالتكم. نتلاقاو bien sûr في les prochaines vidéos. ما بقى لي غير نقول لكم ciao ciao l'équipe، ciao ciao.